بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي اليوم ان شاء الله انا رايح لولاية قصر الشلاله، كاين حوالي من البوليده قصر الشلاله كاين حوالي 200 كيلومتر. ودا بالك نسيك شي واحد في الطريق يمشي ركبوا معايا ونعطيهولو، ولا سك شي واحد بالفيسبا ما عندوش casque نعطيهولو. وانتم عطوني رايكم خاوتي، شو خلوا لي رايكم في التعليقات وربي يحفظكم ان شاء الله. حاجة اللي تنفع مليحة قولوا لي عليها. واش دعوة؟ كيف راكم؟ الله يسترنا بس بتحيل. ولا شفت الماسنجر كيف راكم؟ ملاح؟ لاباس انت؟ لاباس؟ وراك رايح؟ لتيارت. الله يحفظك لاباس، الله يحفظك. موت عليك. اقسم بالله غشيم. موت عليك غيوره. صافي. شوف لي ما يلبس يصرالو شوف. هذه كنت لابس فيستا. هكا. لا كنت لابس فيستا. تاع سيرفات. لا لا. هكا. اكزون. لا فيستا اكزون. الحمد لله على السلامة، والله الحمد لله على السلامة. غير واحدة واحدة خاوتي، ربي يحفظكم إن شاء الله. الله يحفظك. الله يحفظكم.